انت منو؟ ها شلونك، اخبارك؟ والله احنا الحمد لله بخير. خشمي منور، الحمد لله منور. تبي من يمه؟ ها بعد قلبي، ها. تسوين؟ هاي مرت ابني جوري، يقول عليك حلوة بالخاولي منوره. هاي منو؟ وين تحكين؟ ما ادري، هو انا تحت الكاميرا. ياهو، منو انت ولك؟ بث مباشر، انت منو؟ بث مباشر، منو انت؟ منو؟ ها؟ بعد سعد جاوب. الو سعد. الو، ها حبيبتي جوري. لك الحقني يومك، فضحتني، مسوية فيسبوك ومسوية بث مباشر وانا طلعت بالبث المباشر بالخاولي. لحظة لحظة، اعطيني مجال، اعطيني مجال. شنو بالخاولي ومنيلها فيسبوك؟ اني سويت الهيام، ان شاء الله انضرب بقلبي. ان شاء الله. شنو ان شاء الله؟ ان شاء الله، قصدي انه ما يطلع شيء، ما تصير مصيبة. هسه انا شو اسوي؟ لحظة لحظة حبيبتي. تعال بسرعة، هسه تجي. انا جاي جاي، صبرتوني، جاي جاي. نبغى بث مباشر وبالخاولي، احضرت روحي. يلا بسرعة، اتأخر. محمود، شلونك؟ اخبارك؟ انت وياي على البث. هلا هلا، ايش طبختي اليوم؟ ايش ما طبختي؟ هلا هلا هلا، كل الهلا فيك. نورتني. اترك تعليق جو على اترك تعليق؟ لك عليه. يما جاي تسوي يما؟ هلا بيك عيوني، نورك يا بعد قلبي، شلونك؟ يما جاي تسوي، يما جاي تسوي، الخاطر الله يما. اي، هذا ابني سعد، قرة عيني. هاك ولك هاك، سلم على اصدقائي، هاك هاك. اهلا بيك اخوي، كل الهلا، هلا ابو محمود. من هذا ملك الاناقه؟ من يما؟ اما الخاطر الله جدت لا بين بينا. وهذا منو؟ هذا شيخ عطواني، منورة يا حلو. ولك تحترم نفسك.